هو بالضبط مش مسرحية يعني، مقطع صغير يعني هيك عن وضعنا العام. على فكرة أنا كنت لخمة بالمدرسة بالقراءة. دائما كان في واحنا بالابتدائية قصيدة اسمها البرتقال. فدائما كان يقول لنا المعلم يلا يا نضال اقرا لنا قصيدة البرتقال. تعرف الولد كيف بصير يلز على البنك وقت العقد. البرتقال البرتقال البرتقال. قام قال لي المعلم طيب نضال عبينا اول بوكسين برتقال. انا بفكر مشكلة الولد بالطفولة وين بتبدا ازمته؟ من وهو صغير. يعني انا وصلت الجامعة ودائما امي بدل ما تقول لي الله يسهل عليك يا اما روح اقرا وادرس، دائما تقول لي نفس الجملة بالمنزلة بترجع علب البلاستيك. كل الامهات على فكرة، ليش كل الامهات بلموا علب بلاستيك واكياس نايلون؟ من وين جاي الفكرة؟ ودائما الولد الصغير لما يفوت على الدكان دائما بيكون في عنده هاي لا بوزة لا بوزة لا لا كندر لا بيضة كندر لا بيضة كندر لا بتوسخوا عليك لا بيضة كندر لا بامبا لا بامبا امبارح ابوك جاب لنا بامبا تشتري بقى. طب ما زال جاب له بامبا خليه يتقلعط، وين مخبيني بالخزانه؟ تعرفوا عن جد بدي احكي لكم شوي عن العراس، قديش وضع العراس ببلادنا صعب. دائما بالعرس في اكثر واحد بيكون مظلوم بالعرس مين؟ نسيب العيله اللي بيكون معاه مفاتيح البراد. دائما بتلاقوا نسيب العيله بقتل حاله بالعرس بمسح الكراسي بلم الطاولات بضبضب ورق الكنافه بطرطر بالاولاد. وعلى فكره بطرطر الولد بالعرس مش مهم هويني، يعني اقول للولد اللي بين العلاء الولد بالعرس بلزق بيجي مشميرة من 7 ل7 تقولوا ماخذ سخار منهم من ابو العريس. بشرف يا جماعه انا عندي اخت متجوزه بعرعره، ابنها عمره 5 سنين بصفق 7 سخونه رز على الوجبه. اخر عرس روحناه بشبختل ولا خلص نلع ومروح. والولد وين ما تخبي صدر الكنافه دائما بيستهدي عليه، تقولوا في معاه ترام بيمشي حسب ورق الكنافه تو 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 لا هي حبه بقلاوه تو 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 تو. ودائما في بالعرس على فكره هذا اللي بيكون دكتور العيله اللي بيجي على العرس. صبيته صدر الدكتور، حطيته حوسه للدكتور، جيب لك كوبايه كازوزه دكتور. ايه هي وصلت دكتور؟ شو مبدل سيارتك دكتور؟ ايه ضعفان دكتور. دكتور فوت جاي على الشهاده دكتور. ايه هي اجت دكتور. ايه هي تروح الدكتور. صور ماي مقطع الدكتور مش منقط غير ب100 شيكل. هسه بعرابي كيف حلوا موضوع النوت؟ صاروا يجيبوا ماكينه زي اللي بالكنيون اللي منقطه اقل من 100 بتزمر عادي. بتعرفوا لحد سنوات ال80 بدايه التسعينات كل الوسط العربي كانوا بالعراس يوزعوا علب كولا لاهيتو سوبر درينك، بس من جديد كل الوسط العربي نقل عنان البريكات، مش لانها اطيب لانها اهون لكبيس الخيار. وفي بالعرس هاي اللي بتضل قاعده كان موجوده بكل محل، بعرابه بالناصري بام الفحم وين ما تروحوا هاي اللي بتضل هيك. ام العروسه هذا بتكون. طب مش قادر تبكي شو الله جابرك؟ شو بدك بالشغله؟ شو السيرة مالها؟ اتذكرت اخوها بالمانيا. وفي بالعرس العرب بيكون عادة ابو العريس كرشه متر ونص قدامه، لابس قميص ابيض وحاطط باكيت دخان تايم 200 شيكل. يلا ابو العريس شو بعرق؟ على فكره بحكي لكوش عن طنوطين، يعني ممكن الواحد تحت باطل ابو العريس يقدر يعمل مسلول كياكل عادي. وعاده وزاره الصحه بتعلق له هون شارد مكتوب عليه هذا الاباط سبب رئيسي لثقوب طبقه الاوزون. وفي بالعرس اصحاب العريس هذول بيكونوا لابسين الشيالات المخسبسه البيضاء تبع البيجاله، وبيكونوا عاده مش عرانيه عندنا كثير شعر. انا بحكي لكوش على شعره وشعرتين، بحكي لكم على هيك
يعني ممكن الواحد بايام الصيف ينزل يضرب بنات النفس ارجيلي عادي، ومن كثر ما عنده شعر بيعرفوش في صاحب العريس، مش برد انه الشعرات ايه هذا محمد وانت ليش؟ ومن كثر ما عنده شعر وزاره الصحه بتعلي له شيلت مكتوب عليه دليك قبل الاشتعال. بشرف يا جماعه، بس انا اكثر موضوع بحبش اروح على العراس عشانه موضوع البوس بالعرس. طلعوا بشرفي عندي عمتي هذيك مش بتبوس، بتغب، بتهجم. طلعوا بتكون قبل العرس بجمعتين تتمرن. في معها ميداليه فضيه، اللي معها الذهبيه واحده من مصمص سبقتها ب 200 متر تعليم. ودائما بتكون عمته للعريس دائما هاي المبحوحه، لا والله الواحد بالبدايه والله بدايه ابو خالد ولا بدايه ابو خالد والله. بس بتعرفوا عن جد بكل دول العالم بيقولوا الولد وهو بطن امه لازم تسمع موسيقى كلاسيكيه لشتراوس لموتسارت لبيتهوفن، عشان الولد لما بيكبر يقدر يبدع اكثر وينتج لمجتمعه اكثر. طب عندنا الولد وهو بطن امه بيسمعش غير ابوه جمعه سبت فاتح ورشه شبوتسين، فبشكل اوتوماتي بينزل الولد من بطن امه مع صوت مفرقعه، وفي الاولاد هذول بينزلوا زئرين مع صوت كونغو. ودائما المرأة لما تخلف على فكرة مين بيجي عندها أول واحد على المستشفى؟ أخوها، خاله للولد، بيكون اسمه عثمان وقصار. على فكرة وأنا جاي من عرابي، يعني الولد لما بينزل من بطن أمه بيخلعوه على الحيط، إذا لزق قصار وإذا نزل بلاط، فيش عندك إمكانيات. بتعرفوا إنه أهل عرابي أول ما طلعت أكياس شاي الليبتون فكروها محزكين من السيارات برضه. المهم القصار عندنا أكيد بزقف بالعراس هيك. قول لي نضال ما شفتليش واحد نافذ مليون؟ أول يوم لإلي طبعًا أنا بالإصارة عم بضرب على البيقوم، يا مسافر وحدك وفايتني لتبعد عني وتهجرني. لا خالي خلصت العمرة اليوم، يلا يابا واشرح لها عن حالتي وحياتي من عندها. لسه الولد لما بيخلق بيجي عنده خاله بيكون اسمه عثمان وقصار، بتعرفش ليش؟ سعد الله شباب كل عمته صبحيه. سعد الله عليه. ولك شو خالي؟ لك وين صار لك 9 اشهر مش مبين خالي؟ وين بده يكون يعني بالجيش بالملوئيم وين صار له 3 اشهر؟ طبعا انا بتعامل معه زي اللي بتعامل مع منفل الإصارة، ولك وين انت خالي وينك؟ ودائما عرفتنا لما تروحوا على المستشفى بيكون في كرسي جلد تحت استاره تحته كرسي جلد، وهي اسمها يا جماعه رايح تطل على مريض، يعني بتروح عنده هيك سلامتك خير بضلك مروح، بس لما العربي نازل ونازل عرمبم بملي تندرين وبضل متساهل. طبعا بصل عند المريض هيك بيكون متلقح، بيكون يدخن سيجاره تحت، ومش مبين وجهه المريض، كله حواليه باكيتات سيلفانا، بريجات، ميكس باز، فيريرو روشيه ابو 30 المزور بتعرفوه؟ لو ايش مغلبين حالكم. طبعا بيكونش في كراسي، جيب كرستين من الحيدر واخرج شربك، جيب كرستين. بعده بيجوا اخرى 4، جيب من عند النرسات اخرى كرسي بشربك، جيب من عند النرسات. بعده بيجوا اخرى 5، جيب الكرسي هاي من عند اليهودي، ما حدا بيجي عنده بشربك، جيب الكرسي من عند اليهودي. اخر شيء قد ما بيجي عنده ناس فبصفي عم بتصل على البلد، الو ابو عاطف، بحياة ابو عاطف جيب لي على الميون 100 كرسي وطاولتين بحياة ابو عاطف. عن جد كيف مجتمع فلسطيني كامل بهالبلاد عم بيرفع على اغنيه زي يا ابو الشويره الحمراء مقعدها الرماني. بتعرفوا انه هاي الاغنيه اصلا عن واحد من عراب وواحد من سخنين عملوا حادث طرق، والاغنيه الاصليه بتقول يا ابو الشوفرليت الحمراء مقعدها عالرماني عالرماني عالرماني، قعدت جمعه بالكراج واللي خبطها سخناني دق الماني كلفنا 1005 الطبون القداماني وتيجن هسه عن جد حياه العمال العرب قديش صعبه بهاي البلاد. على فكره اليوم أكثر نساء مطلوبات للجيزة مين؟ المعلمات.
بكير على 12 الاكل جاهز. وفي الجنانوت وفي العزيرة جنانوت، هذول بيجبلوا الاولاد على الريق اول ما يصحوا. بس اكثر ناس ماشي سوهن اليوم بالجيزه المعلمات تاعت اوفك. هذول شو المليح فيهن؟ بقبضوا كثير وبتشوف هنا اقل وقت. على فكرة قديش احنا بندفع مصاري لشركة التليفونات؟ دائما في هاي المحادثات اللي بتصير. الو الو، مع مين مامتنا؟ مع اخوي. مع اخوك على 12 بالليل؟ انا واخوي بكشرة سنين، شو المشكلة؟ لا بسامر ولا شيء. مالي كشرت السبب؟ ولا شيء ما كشرتش. امبارح كشرت وجهك صار زي شوال البطاطا، ايش فيه؟ ولا شيء ما كسرتش ولا عمالي. طيب خلص. مالك معصب؟ ولا شيء مش معصب. امبارح معصب. يا عمي مش معصب، شو مالك؟ امبارح بس حسستك معصب. طيب معصب بصدق؟ لكني قلت مش معصب. طيب خلص بنحكي. طيب يعني متضايق؟ لك مش متضايق، خلص اطلعي من راسي، فكي عني، شو بدك؟ ملحقني الماء عم وابنوكي شو بدك؟ طيب اوكي. مالك سكتت؟ ما سكتتش ولا عبالي، شو في؟ طيب بحبك. طيب انا بحبك. قد ايه بتحبني؟ قد الكون. بس قد الكون؟ قد الكون ومفرق وادي عارة، شو بدك؟ طيب بحبك. معك اقول لك مع مين مامتنا؟ قديش حياة العمال العرب صعبة بهاي البلاد عن جد. انا في لي اصحاب، في كثير اصحاب اللي بتعرفوا خلصنا مدرسه هيك الطبرجيه القصارين اللي هيك مرات لما نقعد مع بعض هيك سهره دائما بيقولوا لي بحياة نضال فوت على الانترنت حط لنا صوت كونغو وخلينا نمسك راس بحياة نضال. بتعرفوا العمل العربي دائما وهو مروح الساعه 5 من القصاره. اليوم الدولة عملت شيء جديد سمته الهدفان متكنت. شو عمل الهدفان متكنت؟ يعني انت كنت قبل 10 سنين تتصل على بيزك ما يردش عليك عربي، اليوم بتتصل صار يرد عليك مندوب عربي على التليفون. سنشلبي من بيزك سنشلبي من بيزك شانا توفاني طا خدم على بيزك مرحبا بتحكي نايفي؟ يعطيك العافية نايفي. في امكانيه انك حسنيه حسن من المشهد؟ يلا ده يا اخي حسنيه حسن مش لوفة عندي بس معنى بتسلفتها من الملتحم اذا بزبط معك. او هاي الدعايه اذا سمعتوها. ولد حتى شيل التاسعه لا يقطع الشارع لوحده، السلطه الوطنيه للامان على الطرق. على فكره هاي الدعايه اللي مولها مش السلطه الوطنيه للامان على الطرق، اللي مولها افيكتور ليبرمان، لانه افيكتور ليبرمان بدوش ولد عربي حتى جيل التاسع يقطع الشارع لوحده، بده يجيب معه اخوته قرايبه نسايبه عدايله يقطعوا الشارع يجي باص يجي بده يحفل كل الحفل واحده مع بعض. او اذا بتتصلوا على مكيد البتوح لأمين التأمين الوطني مرحبا، إصابة عمل اضغط واحد. يا إصابة عمل أهلا بكم في إصابة عمل، بجرة مسمار طبار اضغط واحد، وقعت عليك المورينا اضغط 2، فلت فيك تخت البيقوم اضغط 3، نصب عليك معلم اليهودي اضغط 4. في الإشارة هاي. هذول 5 عمال عرب على الساعة 5 مروحين من الإصابة بسوبارو وكلهن نايمين حتى الشوفير. طبعا وهن مروحين الكبلان اليهودي بهدين أغنية عبر أثير راديو الشمس بتقول التنادر كلها مشتاقة لك والعيون وهن كحسن نية للكبلان بيرجعوا له بأخرى أغنية بيهدوها للكبلان بتقول طلي بالأحمر طلي يا مرت الكبلان. شكرا.